رجعت لكم تاني هنا يا حبايبي علشان اوريكم ان انا خلاص هنا ضربت اللحمه المفرومه اللي هي بتتعمل همبرجر ضرب جيد جدا في الكبه لغايه لما نعمتها. شايفين هنا حتى هي ملزقه لسه في ايدي اهي، ضرب ناعم جدا. لازم كل التوابل اللي احنا حطيناها والمقادير اللي احنا حطيناها تتجانس كلها مع ايه، مع اللحمه المفرومه. ودلوقتي بقى هوريكم طريقه عمل قطعه الهمبرجر هتتعمل ازاي. احنا ما عندناش مكبس الهمبرجر، انا عن نفسي ما عنديش مكبس همبرجر، ولكن عملت الاتي. اي غطا برطمان عندك، احنا بنعمل كل حاجتنا على قد ايدنا. غطا برطمان عندك هتعملي الاتي، هتحطي الغطا كده يكون حجمه مناسب وسمكه مناسب ليكي، يعني ارتفاعه يكون مناسب وحجمه يكون مناسب. هو ده احسن غطا، اللي هو غطا برطمان النسكافيه او اي برطمان عندك. هتحطي الكيس البلاستيك كده فاصل من كيس البلاستيك وتضغطي كده، تاخدي بقى كوره. عايزه اعمل هنا الناحيه دي عشان تشوفوا. هناخدي كوره بالمنظر ده. انا هنا بدهن ايدي زيت علشان ايه املكها. بس انا يا جماعه نصيحه مني ليكم ان بعد ما تضربيها الضرب ده تحطيها في التلاجة قيمه ساعه او ساعتين، وبعد كده نشكل باللي انا هوريهولكوا ده عشان كل التوابل تتجانس مع بعضها وبالبلدي كده تاكل في بعضها. تمام كده. هبتدي بقى هنا ادي كوره اهي، وهتحطي الكيس البلاستيك الاول وتحتيه الغطا بتاع البطرمان، وتدوسي بايدك كده باطراف صوابعك، باطراف صوابعك حجم الهمبرجر، حجم البرجر كده يبقى معاكي بالمنظر ده. وبعد كده تعملي بصوابعك كده تظبطيها عشان تبقى زي الجاهزه بالظبط، تبقى زي الجاهزه معاكي بالظبط على خير ان شاء الله. ما تجيبوش من بره حاجه. وان شاء الله باذن الله الفيديو الجاي هعمل برجر الفراخ اهو كده اهي. شايفينها بالمنظر ده. هجيب قطعه بلاستيك تانية اللي هو الفواصل بتاعت الجبنه، او ما عندكيش فواصل للجبنه قطعي كيس بلاستيك معاكي من بتوع التلاجة واعمليه وتدوسي كده واعمليها بالمنظر ده، فصليها بالمنظر ده عشان تبقى سهله عليكي تخرجيها من الفريزر وتشتغلي على طول. هتقلبي بقى كده على ايدك وبعدين ترفعي الغطا. ادي البرجر تمام، وتروحي لفه كده ولفه كده ولفه كده ولفه كده بالمنظر ده، وحاطه في طبق فوم برضو فيه بلاستيك وتحفظي في الفريزر. هعمل واحده كمان. ادي الغطا وادي الكيس الفاصل البلاستيك بتحطيه كده، ده الغطا اهو، وادي الفاصل البلاستيك بتحطيه كده. تجيبي كوره من اللحمه المفرومه اللي هي المفروض يا جماعه تقعد في التلاجة. انا هنا بدهن ايدي زيت علشان ايه، اخلص وهرفعها على طول في الفريزر وقت ما اكون عايزه استخدم. بصي اهو الكرة بقى بتاعتك دي على حسب الغطا بتاعك، بس كل ما يكون حجمها معقول معاكي عشان تبقى ايه ما تتلسعش منك وما تنشفش منك. خليها مليانه يعني تملى الغطا. تظبطي معاكي في الغطا ده كده وتظبطي بحرفك بصوابعك كده بحيث ايه تبقى كلها متساويه زي بعضها اهو بالمنظر ده. لغايه لما تلاقيها كلها لمت في الغطا وادت مساحه الغطا كله عشان يبقى كل الشكل واحد. ما تجيبيش همبرجر من بره. بعد كده هنحط الفاصل التاني اساوي كده عشان متبقاش واحده عاليه وواحده واطيه، عشان تبقى عمليه التسويه معاكي كويسه اهي. وتروحي حاطه كده الكيس التاني عليها الفاصل التاني وتروحي ماسكه كده وقلبه على ايدك بالمنظر ده اهو كده. الهمبرجر اهو تروحي رافعه كله مساحه واحد وحجم واحد وارتفاع واحد، وتروحي لفه كده وحاطه في الطبق. شوفي بقى نص كيلو هيعمل لك حاجه ما شاء الله محترمه، وفي نفس الوقت اهو محطوط اهو زي الفل ونضيف وحجم واحد وشكل واحد.
اهو حجم واحد وشكل واحد. هتخرجي واحده، هتخرجي اتنين، هتخرجي تلاته، وتعملي لولادك وانت مطمنه. وبتسوي طبعا بنقطه زيت في الطاسه تيفال، او تشوي في الشوايه زي ما انت عايزه، او تقليه في الزيت زي ما انت عايزه. لا هيفك منك ولا هيحصل له اي حاجه طالما اتبعتي المقادير اللي احنا قلنا عليها في اول الفيديو. والف هنا وشفا، وتحياتي ليكم. اماني مختار من مطبخي حبي. اتمنى لكم كل خير، واعملوا لي لايك وشير.